شو أفضل نوع عسل للرشح والزكام والسعال والحساسية. ونحن بننصح زبايننا بعسل الزعتر البري الجبلي أو عسل اللافندر اللي هو الخزامة أو عسل أزهار الحبة السوداء اللي هي حبة البركة، بالإضافة لخلطات العسل بغذاء ملكات النحل والعكبر وحبوب اللقاح والجنسينج الكوري الأحمر، تعطي نشاط، طاقة، حيوية، تحسن أداء الجهاز المناعي بشكل رهيب. إذا أنت بالسويد أو قريب على مالمو فيك تجي لعنا على المحل تتذوق أنواع الأعسال والخلطة، وإذا بعيد فيك تتواصل معنا على الرقم الظاهر قدامك على الشاشة. شحن عنا مكفول من الكسر